ايه حبيبي، لا حاسبهم على الورقة والقلم يا حني قدامي، بعدني عم بحسب فيهم قد ما حضرتك عم تنق. okay ريس، 14500. okay يلا bye، see yous، bye. See yous. Bonjour. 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 ايه بقولوا يا bonjour يا bonsoir. دنيا الظهر عادل بين اثنين الا ما تزبط وحده منهم. Bonjour. حبيبي عادل، شوفي شوفي precio. حبيبي. شو هيدا؟ شو قلت لي؟ قلت لك precio. بدك تضغطني؟ ليه بدي اضغطك عادل؟ عم لك precio يعني، بس يعطس الواحد بيقولوا له precio صحة يعني. Bless you. شو قلت؟ Bless you. شو قلت اني لا؟ Precio. طيب ماشي ما تواخذنا. وينك امبارح انت كمان؟ وين؟ وينك ما عم ترد علينا على الواتساب؟ نازلين فيك طرق بهال هيدا. واقف. شو الواتساب؟ الواتساب هيدا اللي بيبعتوا فيه هذا شو؟ واتساب. واتساب اسمه واتساب. واتساب. طيب المهم مش واتساب. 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 واتساب عباس. واتساب. واتساب. شفته انا بس ما قادر ارد عليك، ما ملقوح مريض. سلامة قلبك، شو بيك عادل؟ مني هيك، مني مرتاح، جسمي مكسر، مدري ما بعرف شو قصتي. هيدا ترانشات وحياتك عادل. عفوا؟ انا عم اقول لك شو ترانشات؟ قرب لشوف دسسني حرام. شو ترانشات؟ ترانشات هذا اللي هذا اللي بيجي على الصدر. Bronchite؟ Bronchite. Bronchite. لا مش bronchite. بلا bronchite. ترانشات؟ عادل هيدي خطرة، فرجينا. يخرب ذوقك عليك fever. علي شو؟ Fever. Fever؟ ايه وحياتك عادل عليك حرارة. لا ما fever، ما في fever. عادل هيدا أول شغلة، اسمع من دقني، اسمع من خيك عباس. إيه؟ بدك تعمل blood test. Blood؟ هي إلها علاقة. جليو blood، اجلي blood. ليه بدك تجلي blood؟ انت عم تقول لي blood. Blood test عادل، blood test يعني فحص دم. Blood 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 test. Blood test. اسمع مني. ما خص blood test. لا هيدا له اساس هيدا عادل، لانه لازم تعمل blood test بتشوف شو النتيجة تبعه، اذا ما بيعطيك إيه؟ Antibiotique انا ما بفهم. شو ال antibiotique؟ ال antibiotique شو قصتك؟ Antibiotique. Biotique هيدي محل ثياب. لا البوتيك محل ثياب. انا فاهمها بالمقلوب. ايه المهم هيدا دواء الالتهابات يا عادل. ما خص هول عباس، انا يمكن في شيء بدنية. انت قلتها. انا في شيء بدنية. انا بعرفك انت بتتسرسب، انت بس تتحمم تحكش حكش ديناك بال coton-tige. عفو لحظة لحظة واقف. شو قلت؟ Coton شو؟ عم تستعمل ال coton-tige. شو ال coton-tige؟ عادي ال coton-tige بحطوه حط هون هيك، ما بيدحشوا دحش لجوا. عباس هذا بيأثر لك. عباس شو في؟ Coton-tige. Coton-tige. Coton-tige ما انتبهت. هاي هي. لا ما خص ال coton-tige. وحياتك عادي انا من شو لك؟ من شو لك؟ يمكن بعتقد يمكن في شيء اسناني، بس شيء خصه باسناني يا اخي ما بعرف. بس درس العقل بس عندي عندي shut down. Pardon؟ Shut down. لمين عم تقول shut down؟ لك لك عمل لك shut down. شو بك؟ انا قصدك انت تقول لي shut up. Shut up سكر تمك، shut down افتحه. كيف هاي بقى؟ مثل ما عم بقول لك عادي، خلص انت shut down فرجيني لشو. Shut down؟ ايه افتح. يا عليك. شو بك؟ يا عليك نفس الحالة يا دي مع هذا صاحبنا. شو في؟ هذا صاحبنا نفس الحالة تبعيتك. ايه شو صار؟ حط brace وارتاح. Brace؟ Brace ايه طبعا. شو braces؟ Braces هديك لكل السنان، brace عنده سن واحد هو بس. كيف؟ عادي شوف شو قل لي شو في؟ حل عني هلا. بدك تاكل؟ ايه بدي اكل. عنده بيتزا طيبة هيدا هون. يا ربك شو؟ ايه بيعملوا بيتزا طيبة. طلبت وحده vegetarian، بطلب لك وحده؟ اعطينا المنة. هي منه. لك المنة هذا اللي بينقى. منيو؟ اسمه منه، ما بينقوا منه، شو قصتك انت؟ خلص ما بدك بيتزا؟ بيتزا ايه بيبروني. جيب جيب بيبروني لقلك لك جيب بيبروني. ايه بيبروني اسمها هذا نوع البيتزا. يا لوسك يا صغيرة انت انجرا بابا. مع مين عم تحكي؟ بدك مصاصة معه؟ شو بيك طشطشت؟ شو طلعت حرارتك؟ شو بيبروني؟ بيبروني نوع البيتزا، ما هي انواع. بيبروني بتجي هيدي بيبروني vegetal لونا، شو اسمها هديك؟ يا خيي في vegetarian بكلها انا. ايه وفي بيبروني. بيبروني بيبروني عادي. صعب تقول انت ما بعرف. عادل انت ليه بتنقهر مني؟ انا بعرفك بس تصيروا عيونك هيك يروحوا يمين وشمال بتنقهر مني، انت بس تشوفني طالع طلعت بالانجليزي بتكسر لي مقاديفي. شو هالطلعه؟ ما بفهمك انا يا عادل، لانه انا بعرف انجليزي وانت ما بتعرف انجليزي. ايه ما بعرف انجليزي. بطلت اكل خيي خلص. كلسنو. شو كلسنو؟ الله اكبر، شفت؟ شو لحظة، شو كلسنو؟ كلسن الطلب. Cancel. كلسن يعني معناته الغي. cancel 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 اللي هي خلص بدي اروح عم بدق لي الزلمة. شو بده؟ مين هذا؟ شايف سيارة four wheel drive تاخذ العقل. four عباس شو بك؟ عن جد كثير هلا. انت كثير عادل. four wheel اسمها four mile. four wheel four mile four wheel four wheel اللي هي مرقت معنا هالكلمة غلط، مرق لنا اياها ماشي الحال. هاي الغلط. برجع بشوفك عدول عشية ما تنساها. يلا devoir de vacances.